بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع تصحيح سلسلة تمارين التتبع الزمني للتفاعل الكيميائي سرعة التفاعل. وصل الآن تمرين 3 من السلسلة. المعطيات كتقول: يستغل التفاعل المنمذج بمعادلة N2O غاز كيعطينا N2 غاز الأزوت زائد 1 على 2 O2 هذا غاز لتوفير غلاف جوي ملائم داخل كبسولة فضائية. تمت دراسة حركية هذا التفاعل بإدخال في إناء حجمه V ثابت وفارغ كمية A من أكسيد ثنائي الأزوت وقياس الضغط الكلي P2 عند درجة حرارة ثابتة بدلالة الزمن، لأن المقدار اللي تم القياس ديالو. إذا خلال كل لحظة دقائق قاسو الضغط في كل لحظة، والوحدة ديالو هي كيلو باسكال. إذا القيم اللي مسجلة هنا بالكيلو باسكال، لأن 5 ديال اللحظات إذا تا كتساوي صفر كان الضغط هو 100 كيلو باسكال. إذا 12 كانت 106.3. هاد اللحظة 25 كان هو 112. إذا في اللحظة 25 قلنا 112، في اللحظة 45 119.2، وفي اللحظة 90 131.4. أولا أنشئ جدول وصفي لتطور المجموعة. نبدأ أولا الجدول الوصفي لتطور المجموعة. عطنا الجدول الوصفي، الهيئة ديالو راها اتفقنا عليها، 5 ديال السطوع أفقيا، ومن بعد كنديرو التقسيم ديالها. هنا راه قسم هنا، هنا قسم هنا. عطنا كميات المادة بالمول. هنا تقدم، معادلة التفاعل، هنا حالة التحول، هنا حالة بدئية، هنا حالة نهائية، وهنا حالة تحول. هنا صفر إكس ماكس. هنا المعادلة ديال التفاعل اللي هي N2O كتعطينا N2 زائد 1 على 2 1 على 2 O2. إذا كنت كنقسم مع الزائد، إذا ما عندي متفاعل واحد إذا نقسمو مع السهم هنا كان 2 مرات، ولا كنقسمو مع الزائد. إذا هنا كمية المادة اللي في الأول ديال NE ديال ثنائي ديال أكسيد ثنائي الأزوت. إذا لقيت تم دراسة الحركة بإدخال في إناء حجمه V ثابت وفارغ كمية A من أكسيد ثنائي الأزوت. إذا الكمية اللي درناها في الأول كتساوي لنا A. نرجعو للأربعة، كمية المادة البدئية ديال هذا غتعتبروها هي A. إذا هنا في البداية ما عنديش صفر. إذا هنا عندنا A ناقص إكس لأن المعامل هنا هو 1. إذا هنا تكونت إكس، هنا عندي المعامل 1 على 2، إذا 1 على 2 إكس. كنعاودو نسطر، إذا A ناقص إكس ماكس 1 على 2 إكس ماكس. إذا هذا جدول وصفي. الآن قالك عبر عن كمية المادة الكلية الغازية. إذا كمية المادة ديال الغازات كلهم عند لحظة T بثلاث A والتقدم X ب T للتفاعل. إذا كمية المادة الغازية الجوية هي مجموعة ديال كمية المادة الغازات اللي كاينة في المجموعة كلها. غنشوف شكون هنا عندي غازات. إذا عندي أكسيد ثنائي الأزوت هذا غاز، ثنائي الأزوت حتى هو غاز، هي أكسيد 1 على جي، وثنائي الأكسجين حتى هو غاز. إذا السؤال هنا شنو؟ إذا تتم هذا السؤال، إذا كمية المادة الكلية الغازية N G هي مجموع كمية مادة كل الغازات المكونة للمجموعة الكيميائية.
إذا الغازات اللي كاينين كلهم غنجمع كمية المادة ديالهم، هذيك هي الكمية الكلية الغازية. يعني ان جي كمية ديال هذيك شنو غتساوي لنا؟ هي ان ديال الغاز الأول اللي هو N2 O زائد ان ديال الغاز الثاني اللي هو ثنائي الأزوت زائد ان ديال كمية الماء ديال ثنائي الأكسجين. إذا كمية المادة غناخدوها في كل لحظة، كمية المادة في كل لحظة هي الحالة الوسطى. إذا شحال كمية المادة ديال N2O في أي لحظة؟ هي A ناقص إكس، إذا كتساوي لنا نحسبها ديالها، ومن خلال الجدول الوصفي لدينا ان ديال N2O عند اللحظة تي شنو هي؟ هي A ناقص إكس دو تي، وكمية المادة ديال ثنائي الأزوت N2 في أي لحظة تي شنو هي؟ إذا N2 هو هذا، باش نكتب في هذه الحالة هي إكس، هي إكس دو تي في هاك اللحظة. إذا كمية المادة عند اللحظة تي ديال ثنائي الأكسجين شنو هي؟ إذا ثنائي الأكسجين ها هي كمية المادة ديالو في أي لحظة هي 1 على 2 مضروب في التقدم في ذاك اللحظة. إذا نعوضو هنا ان جي غتصبح إذا هي أ ناقص إكس دو تي، هذه هي عوضنا هذه، زائد ان دو هي هذه زائد إكس دو تي زائد ان ديال او دو هي زائد 1 على 2 في إكس دو تي. إذا هذه غتختزل غتبقى عندي هي أ ناقص 1 على 2 إكس دو تي. هذه كمية المادة الغازية الكلية. السؤال الثاني بتطبيق معادلة الغازات الكاملة عند اللحظة البدئية تي كتساوي صفر و بي كيساوي لنا بي زيرو، وعند اللحظة تي عبر عن إكس دو تي بدلالة الحجم في ودرجة الحرارة تي والضغط بي دو تي و بي زيرو. الآن غندوزو من خصنا نلقاو علاقة بين تقدم إكس وشنو آخر؟ بين تقدم إكس وكمية والضغط ديال هاد الغازات هادي. إذا العلاقة اللي كتربط كمية المادة مع الضغط هي هادي، العلاقة اللي كتربط كمية المادة مع الضغط هي هادي. السؤال 3 والسؤال الثاني الآن السؤال الثاني قد تطبيق معادلة الغازات الكاملة عند اللحظة البدئية تي صفر وعند اللحظة تعبر عن إكس بدلالة الحجم في درجة الحرارة والضغطين. إذا لدينا معادلة الحالة للغازات الكاملة هي بي في كتساوي لنا ان ا تي. كنطبقوها عند تي كيساوي صفر، عند تي يساوي صفر لدينا إذا بي هو بي زيرو، إذا بي صفر في في كيساوي لنا ان ديال الغاز عند اللحظة تي كتساوي صفر زائد ولا في ا فوا تي. إذا هنا ان كمية المادة الغازية عند تي كيساوي صفر شنو هي؟ كتساوي لنا ا، لأن كمية المادة الكلية ديال الغاز شنو قلنا هي كمية ديال الغاز الأول زائد الغاز الثاني زائد الغاز الثالث. عند تي كيساوي صفر كنتساوى ا، إذا كتساوي لنا ا تي هنا بي زيرو فوا تي. هذه العلاقة الأولى عندي، علاقة قانون. عقلنا وصلنا لهادي، من هنا نخرجو أ اش كيساوي لنا هنا في العلاقة اللي فيها إكس عندنا أ، إذا أ كتساوي لنا بي زيرو في على أ تي، هادي نعوضوها هنا، و لدينا ان جي كمية المادة الغاز اش كتساوي لنا بي في اللحظة تي في في على ا تي. إذا كمية المادة ان حنا شفناها هي هادي كتساوي الضغط في الحجم على ا تي، إذا في ثابت تي درجة حرارة المجموعة ثابتة و ا ثابتة، إذا الضغط هو اللي غيتغير. إذا ان جي في واحد اللحظة تي كمية المادة الغازية في أي لحظة كتساوي الضغط في ذاك اللحظة في الحجم على ا تي. إلا خدينا هادي وهادي ووضعهم هنا إذا
نسميو مثلا هادي واحد وهادي جوج. إذا بتعويض العلاقتين واحد واثنان في العلاقة ان جي كتساوي لنا ان جي في اللحظة تحت أنا نضيفو ان جي في أي لحظة تي من ان جي في أي لحظة تي كتساوي لنا ناقص واحد على جوج إكس دو تي. هنا حنا طالبين التعبير ديال إكس دو تي، نخرجو التعبير ديال إكس دو تي. إذا إكس دو تي غتساوي لنا نديو هادي من هنا وغادي نجيبوها لهنا. إذا غادينا هي ناقص ان جي دو تي كل مضروب في جوج. إذا هادي قلت غنديها لهيه وهادي تجي لهنا غتولي ناقص ان جي كتساوي واحد على جوج. داك جوج نضرب فيها تولي لنا هاد العلاقة هادي. إذا كتساوي لنا جوج عامل ديال قلنا هي هادي بي غنحطها زيرو في على تي ناقص ان جي في أي لحظة. إذا هي الضغط في داك اللحظة في على تي. إذا هنا غادي نعملو إذا هي جوج في على تي عامل ديال بي زيرو ناقص بي عند اللحظة تي. دابا العلاقة شنو هنا؟ دابا ماشي ناقص هنا، ناقص زائد زائد واحد على جوج. هادي دابا زائد واحد على جوج. إذا هنا زائد واحد على جوج. هادي اش غادي دير؟ غتولي ان جي هنا ان جي دو تي ناقص هنا غتولي بي دو تي ناقص بي زيرو. إذا هنا بي دو تي ناقص بي زيرو. إذا هنا جات لنا إشارة ناقص هي هادي الآن النتيجة. من هذا هو العلاقة ديال تقدم إكس دالة الضغط. ثلاثة راه إما أن في كتساوي 3 لتر و تيتا كتساوي 600 درجة سلسيوس عبر عدديا عن إكس دو تي دالة في دو تي. الآن غنعوضو في و تي بالقيم ديالهم باش نلقاو علاقة ولا تعبير عددي ما بين بي و إكس. من سؤال 3 لدينا إكس تقدم في أي لحظة تي كتساوي لنا جوج في على تي عامل ديال بي دو تي ناقص بي زيرو. و باعتبار في هي عطاوها لنا 3 لتر و درجة الحرارة تيتا هي 600 درجة سلسيوس و عندنا ثابتة هي 8.314 معطاوهاش هنا في التمرين ولكن هي معروفة ثابتة كتساوي 8.314 في النظام العالمي للوحدات. نعوضو الآن فإن إكس دو تي شنو غتساوي؟ هنا في هاد العلاقة هادي ديال بي في كتساوي ان تي. المشكل الوحيد اللي تقدروا تواجهوه هو مشكل الوحدات. إذا عقل معايا مزيان بالنسبة لعند كمية المادة معروفة بالمول ثابتة 8.314 النظام العالمي للوحدات. تي هادي اللي فيها المشكل. نتبهو بأن تي ماشي بالسلسيوس، ما تاخدهاش بالدوغري سلسيوس، خدها بالكيلفين. كي كدوز من الدوغري سلسيوس للكيلفين كتزيد 273.15. هنا الحجم هذا ماشي بالليطر كناخدوه بالمتر مكعب والضغط بي كناخدوه بالباسكال. هاد الوحدات هاد العلاقة المشكل ديالها هو الوحدات. إذا عقل معايا مزيان فهاد العلاقة هادي باش نخدموها في الحالة الغازات الكاملة درجة الحرارة خصها تكون بالكيلفين، كمية المادة بالمول،
الحجم كيخصو يكون بالمتر مكعب والضغط كيكون بالباسكال. هادشي خصنا نحترمو الان. نخدم بهاد العلاقه هادي. إذا هنا شنو عندنا؟ إذا إكس دو تي كتساوي لنا جوج، في خصها تكون بالمتر مكعب، إذا 3 متر نضربها في 10 أس ناقص 3 باش نردها متر مكعب على ار. ها هي 8.314 في تي. إذا تي 600 درجة سلسيوس. إذا نحولها نزيدها 273 غتولي هي 873.15 بي دو تي. إذا هادي غنخليوها هكا ناقص بي زيرو هي هاد بي عند لحظة تي كتساوي صفر هي 100 كيلو باسكال. إذا هي 100 في 10 أس 3 لأن 100 كيلو اللي عند وحدة كنضربو في 10 أس 3. حتى هنا غنلقاو القيمة هي شحال؟ هي 0.827 بي دو تي ناقص 100 في 10 أس 3 هي 10 أس 5. هادشي في السيستم انترناسيونال، يعني غتلقاوه في النظام العالمي للوحدات. السؤال 4 قالك حدد العددية أ ثم إكس دو تي بالنسبة لكل قيمة للتي وصل المنحنى الموافق. إذا الآن من خلال العلاقة هادي غناخدو في كل لحظة بي دو تي نعوضوها هنا ونحسبو شحال تقدم إكس. إذا غادي ناخدو بهاد العلاقة وغادي نزيدو خانة في هاد الجدول هاد. إذا في هاد الجدول غادي نديرو واحد الخانة هنايا، إذا غنديرو فيها إكس في اللحظة تي غتكون بالمول مثلا. نشوفو على حساب القيم واش غتكون. إلا كانت فيها 10 ناقص 3 نحولها للميليمول باش كتولي ساهلة التعامل. كانت قيم واضحة بالمول غنخليها بالمول. إذا هنا نبداو مثلا في الحالة الأولى. إذا عندنا تي كيساوي صفر شنو غندير؟ 0.827 بي. شحال هو الضغط عند تي كيساوي صفر؟ هو 100 كيلو باسكال نضربو في 10 أس 3 ناقص 10 أس 5. إذا عندي 10 أس 5 ناقص 10 أس 5 كتساوي لنا صفر. إذا التقدم إكس كيساوي صفر. نعاود الآن نفس النتيجة كيتبدل غير هذا. إذا 0.827 شحال الضغط عندنا في الحالة الثانية؟ هو 106.3. ومنساش تحويل من الكيلو باسكال للباسكال ناقص 10 أس 5. إذا غنشوفو النتيجة شحال كتساوي. إذا تلقاوها هي 5.21 10 أس ناقص 3. إذا 5.21 10 أس ناقص 3. إذا هنا ناخد القيم قلت بالميليمول باش تجيني ساهلة التحكم فيها. إذا هنا الآن غنمشيو لعند الحالة الأخرى 25. إذا هاد بي هي 112. إذا غنحيدو هاد 106 من هنا ونديرو 112 في 10 أس 3 ناقص 10 أس 5. فاش ديرو التطبيق على هذا غتلقاو القيمة هي 9.92 10 أس ناقص 3 مول، يعني 9.92 مليمول. في اللحظة 45 غنمسحو هاد 112 من هنا وغنشوفو الضغط كان هو 119.2. إذا إلا درنا العملية الآن غنلقاوها هي 161 ولا هي 16.13 10 أس ناقص 3 مول، يعني 16.3 مليمول. ونفس الطريقة غادي نلقاو هنا 25.97. كما لقاو كنمثلو المنحنى ديال التقدم إكس بنفس الطريقة اللي درنا في التمرين السابق. غادي نقدرو الآن نمثلو التقدم إكس بدلالة الزمن. إذا كناخدو المحاور ديالي هما هاد التاي هنا كناخدوه باش عندنا التاي بالمينوت، وهنا كناخدو تقدم إكس باش بالميلي مول. كنشوفو القيم التاي ماشية من 0 حتى ل 90. إذا غنمشيو مثلا ب 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100. هنا مثلا ماشية من 0 حتى لعند 25. نمشيو مثلا من 5 10 15 20 25 حتى 30. كناخدو القيمة الأولى. إذا صفر نساوي بعض السطر باش ميشوش عليكم. غناخدو إكس إذا الزمن تي عند اللحظة 0 صفر. هاهي عند اللحظة 12 هاهي
عندنا 5.21 هنا. عندنا 25 هي هادي. عندنا التقدم هو 9.92 تقريبا هنايا. هنا عندنا اللحظة 45 ها هي. عندنا 161 يعني 16.13 هنا 16 هي هادي تقريبا. عند اللحظة 90 ها هي. عندنا 25.97 تقريبا 26 هنا. من بعد غنجمعو النقاط. غنجمعو هاد النقاط هادي بالخط. هذا المنحنى ديال التقدم إكس ديال هاد الزمن تي. الآن نستنتج تركيب الخليط التفاعلي عند اللحظة تي تساوي 60. قلنا الخليط التفاعلي ملي كيتكون عند اللحظة تي كتساوي 60 شنو غنديرو؟ غنشوف اللحظة 60 ها هي. هادي هي اللحظة 60. غنشوفو المقدمة المنحنية كتوافقها. غنبحثو الأفصول ديالها شحال. هاد العملية هادي درناها. مثلا نعتبر هاد النتائج اللي عندنا هنا ماشي إشكال. درنا شحال تقريبا القيمة هادي غتكون؟ إذا هادي 15 16 17 18 19 20 نقولو 18. هاد القيمة هادي 18. إذا شنو غنمشيو؟ غنمشيو للجدول الوصفي العلاقة اللي كتبت هنا قبيلة. نلقى التكوين المجموعة في هاد اللحظة. إلا عرفتي التقدم إكس وكتعرف كمية المادة البدئية كتقدر تحدد التركيب ديال المجموعة. إذا تركيب المجموعة عند تي كيساوي 60 ملي. من خلال المنحنى لدينا إكس عند اللحظة تي كتساوي 60 ملي. شحال كتساوي؟ هي 18 ملي مول. مزيان هادي جبناها منين؟ جبناها من المنحنى. ومن خلال الجدول الوصفي لدينا. إذا الآن ناخدو كل نوع ان ديال ان دو او. شحال كتساوي في كل لحظة؟ هي ا ناقص اكس دو تي. ملي كتساوي شحال عندنا؟ ا هي كمية المادة عند اللحظة تي كتساوي 0. عطانا شي قيمة الأول اللي خصنا نحسبوها. شحال كان القيمة ديال أ؟ لقيناها في البداية هي 4.41.3. إذا أ هي 41.3 ملي مول مقسوم منها 18. شحال تجينا القيمة؟ هي 23.3 ملي مول. هذه كمية المادة ديال ان دو في اللحظة 60. الآن غادي نشوفو كمية المادة ديال النوع الثاني ان ديال ان دو. إذا كمية المادة ديال ان دو في الجدول الوصفي في الخانة الثانية في حالة التحول مكتوبة اكس كتساوي لنا اكس كتساوي لنا 18 ملي مول. نمشيو لعند كمية المادة ديال او دو. في الحالة الوسطى او دو كنا كتكون في الجدول الوصفي مكتوبة 1 على 2 اكس إذا كتساوي لنا 18 على 2 إذا هي 9 ملي مول. 5 قالك فسر لماذا يجب الاحتفاظ بدرجة الحرارة ثابتة خلال هذه التجربة. علاش؟ شفنا حسب السؤال 5 حسب معادلة الحالة الغازات الكاملة لدينا بي في لا ان ديال الغاز كتساوي بي في على ار تي. إذا ار ثابتة والحجم ديال الكبسولة ثابت.
درجة الحرارة خصها تكون ثابتة. علاش؟ باش يكون هذا المقدار هذا كله ثابت، وبالتالي يكون تناسب ما بين الضغط وكمية المادة للغاز. إذا يجب أن تكون T ثابتة حتى يكون هناك تناسب بين كمية مادة الغاز وضغطه.